مرحبا بكم. دابا ان شاء الله خلال هذا الفيديو باش نتناولوا بعض لي كاستيون الخاصين بالشابيتر ماتريس. جانا في ليكزرسيس دي ماتريس دور 3 كل وحده فيهم. ماتريس الاولى هي ا لي زيليمون تاعها موان 1 ا موان 1 موان 3 3 دي 9 موان 4 موان 1. بالنسبه للماتريس بي 1 1 1 3 دي 1 موان 3 1 0. لي دي ماتريس ا بي سون دور 3 يعني كل وحده منهم تكون من 3 ليني 3 كولون. اول كاستيون قال لك كالكولي ديتيرمينون دي ا. شنو تعمل؟ تحط رمز ديتيرمينون تخلي فراغ صب فيه لي زيليمون تاع لا ماتريس ا. تحط فوق الكولون الاولى بليس، فوق الكولون الثانيه موان، فوق الكولون الثالثه بليس. كيفاش كالكول انتيغال؟ تاخذ اول اليمون في الكولون الاولى اللي هو موان 1 فوا وتشطب الليني الاولى والكولون الاولى باش تبقى لك الكاتر اليمون هذوما تحطهم في رمز ديتيرمينون. حدهم مضروبين في الموان 1 اللي هي اول اليمون في البريمير كولون. من بعد تحط السين هذه فوق الدوزيام كولون، تمر دور الدوزيام كولون موان. اول اليمون في البريمير كولون هو 1 فوا كنشطبوا الليني الاولى ديما تتشطب والكولون الثانيه تو باش يبقى موان 3 دي 9 موان 1. لي كاتر اليمون تبقاو تحطهم في رمز ديتيرمينون مضروبين في الان هذاك مسبوقين بسيليمون اللي جاي فوق الكولون الثاني. بعد وصلنا للكولون الثالث بليس، نحطوا البليس هذيك. اول اليمون في الكولون الثالث هو موان 1 فوا شطبوا الليني الاولى الكولون الثالث بقى لي كاتر اليمون هذوما اللي هما موان 3 3 9 موان 4 نحطوهم في رمز ديتيرمينون. كيفاش نحسبوا رمز ديتيرمينون دوردر؟ عند ديتيرمينون دوردر دي يعني فيه كاتر اليمون يعني فيه دي ليني دي كولون هذاك شنو معناه؟ تاخذ اول اليمون هذايا تضربه في اخر اليمون تحطهم بين قوسين وتزيد من عندك انت موان، هذه موان تاع فورميل تحط اونتر بارونتيز بعد موان هذيك موان 4 فوا دي هي باش تحسب 3 فوا موان 1. حطوا السيني موان هذه تاع الفورميل قاعده. من بعد لي دي زيليمون اللي تبقاو نعملوا برودوي تاعهم موان 4 فوا دي. بنفس الطريقه في بقيه لي ديتيرمينون دوردر دي تو كالكول فيه تتحصل على ديتيرمينون يقال 25. دائما مع كاستيون كالكولي ديتيرمينون دي ا ديما يقول لك اون ديدوير كي ا انفيرسيبل. شنو تقول؟ تكتب هنا تحط ديتيرمينون دي ا قداش لقيت تحصلت عليه. ما تبيعش تحصل على نتيجه ديفيرون دي زيرو تقول له اللي هي ديفيرون دي زيرو الوغ ا انفيرسيبل. بور لا دوزيام كاستيون قال لنا احسبوا لي برودوي تاع ماتريس ا فوا لا ماتريس بي. عاود كل واحده من لي زيليمون تاعها ونزيد نقول لكم اللي فما كاستيون ديما يجي مع الشكل هذايا بالذات يعطينا دي ماتريس في بعضهم ومن بعد في نفس الكاستيون او في كاستيون يجي سيباري بعده يقول لك ديدوير ا موان 1 لا ماتريس انفيرس دي ا. في الاشكال هذه كيبدا عندك كاستيون فيه مطالب بكالكول برودوي دي ماتريس. من بعد قال لك ديدوير لا ماتريس انفيرس تاع واحده منهم. شنو تعمل؟ بأسرع طريقة باش تحصل على البرودوي هذايا شنو تعمل؟ تجي تستعمل الليني الأولى تاع بريمير ماتريس فوا كولون الأولى تاع البريمير تاع الدوزيام ماتريس. من بعد الريزلتا اللي تحصل عليها هذيك تكتبها على الدياغونال تاع الماتريس تاع النتيجة وبقية لي زيليمون تعمرهم بالأصفار باش مع بعضنا. موان 1 فوا ا تعطينا موان 1 ونزيدها 1 فوا 3 3 موان 1 و 3 تعطينا دي بليس موان 1 فوا موان 3 تعطينا 3 2 مع 3 تعطينا 5. بكل سرعة تكتب الخمسة على الدياغونال وتكمل بقية لي زيليمون بالأصفار من غير ما تقعد تعمل في البرودوي ليني معناها ليني في الكولونات الثلاثة بعد الدوزيام ليني هذه في التروا كولون بعد تروازيام ليني في التروا كولون تاع الماتريس الثاني. اخدم بالطريقة هذه جيت تحسب الليني الأولى فوا الكولون الأولى الريزلتا اللي تحصل عليها في الاشكال هذه من لي كاستيون اللي تبدا متبوعه بدوير لا ماتريس انفيرس تاع واحده من لي دي ماتريس اللي نعملوا في البرودوي. حط الريزلتا هذيك على الدياغونال وبقيت لي زيليمون اصفار كما تلاحظ هذه شنو 5 فوا لا ماتريس هذه اللي هي اي 3 انتيغال 5 اي 3 باش تطلع الانفيرس دي ا. في الانواع هذه من لي كاستيون معناها انطلاقا من برودوي دي ماتريس حصلنا انه هي البرودوي هذاك يعطينا الريال فوا اي 3. باش تحصل على الماتريس انفيرس تكتب هنا ا فوا بي الريزلتا تحصلت عليها. من بعد ايكيفو تحط لا ماتريس انفيرس اللي مطلوب منك باش تكالكلها انتيغال تعمل قاعده ديما 1 على انسيب تكتب الريال اللي مضروب في الاي 3 في المقام تاع الكسر هذايا فوا الماتريس اللي تبقات. شكرا على حسن المتابعه.